ان انت تقريبا يونيت ان انت تعمل 8 to 12 تيرن بريث بير مينت عشان توصل تعمل ايه؟ ايه الفكره كلها؟ واي؟ ليه؟ ليه بتعمل بريث؟ يعني بتعمل ايه؟ تو جيت اوكسجين. يبقى الفكره كلها تو اوكسجينيت about 5 liters blood. طيب واي؟ ليه؟ عشان السيل ريسبيريشن، صح كده؟ يبقى احنا خدنا في اول اسبوع خالص في الريسبيراتوري، الاسبوع اللي قبل اللي فات السيل ريسبيريشن. خدنا كمان في الفاونديشن لما بنتكلم في الكربوهيدرات على الاوكسيديتيف فوسفوريليشن، صح؟ مظبوط؟ والالكترون ترانسبورت تشين اللي بتتسمى برضو ريسبيراتوري تشين. يبقى احنا لما بنتكلم في الريسبيراتوري سيستم، لما اجي انزل على السيل ليفل اني باخد الاكسجين ده عشان في الاخر يوصل للسيلز للخلايا. عشان يوصل للخلايا must be transported through blood carried by blood. يوصل للاورجنز يعني التيشوز يعني السيلز. each cell needs this oxygen for cell respiration اللي هي قصه الريسبيراتوري تشين، قصه الالكترون ترانسبورت، قصه الميتابوليزم، الكاتابوليزم، الاكسيديشن بتاع الجلوكوز او الكربوهيدرات، الاكسيديشن بتاع الفاتي اسيدز عشان يطلع بعد كده مجموعه من الالكترونز، لان الاكسيديشن ريموفال الالكترونز يعمل اوكسيديشن للكلام ده ويطلع انرجي، اما دايركت انرجي يبقى السهم كده طالع عليه اي تي بي دايركت، او ان هو الاكسيديشن يتم عن طريق الكترون ترانسبورت محتاج الكترون كارير الناد والفاد يروح بعد كده يوصل فوسفوريليشن الكترون ترانسبورت ياخدوا مين في الاخر؟ الاكسجين. التيرمينال اكسبتور اوف الكترون، صح؟ احنا خدنا الكلام ده. النهارده هنتكلم بقى هاو كان ذيس بروسيس اوكي تحصل ازاي؟ ده اللي انا قلته من شويه ان بيحصل تشير ريكوايرمنت اوف اوكسجين عشان يبدا يحصل من خلال الانابوليزم والكاتابوليزم. بيحصل الكاتابوليزم هنا الاكسديشن، عندي كاتابوليزم وعندي انابوليزم، هنا البايوسينسز وهنا الكاتابوليزم، يبقى البريك داون اوف موليكيولز تو جيت انرجي. هاو تو جيت انرجي ثرو الاكسديشن. يبقى لازم يكون عندي تيرمينال اكسبتور اللي هو الاكسجين get this electron and converted to water. بيتحول اصلا الى ايه؟ لانه بياخد الالكترونز in a form of hydrogen. صح؟ الكلام ده كله قديم مش جديد. الويست بتاعي بيكون كربون دايوكسيد اللي بيخرج الكربون دايوكسيد والووتر. طيب ايه الكاريرز؟ انا باخد الكلام ده عن طريق اللنج، الالفيولاي، جاز اكسشينج عشان في الاخر يتشال تو بي كاريد ثرو البلد، والبلد ياخد الكلام ده يوصله لمين؟ للديفرنت تيشوز تو بيرفورم الديفرنت بروسيسز اللي هو السيل ريسبيريشن تو جيت الاي تي بي عشان تعمل كل حاجه في السيل. وش هي كانت السيل؟ اي سيل. السيل بتاعت الليفر عشان تعمل الاكشن بتاع الليفر، السيل بتاعت الكدني عشان تعمل الاكشن بتاع الكدني، السيل بتاعت البنكرياس عشان تعمل الاكشن بتاع البنكرياس، السيل بتاعت الاي عشان تعمل الاكشن بتاعت الاي and so on. يبقى كل الخلايا في النهايه needs this energy, needs this oxygen. فالبلاد هيمشي في السيركيوليشن carry this oxygen. بيشيله ازاي؟ ازاي؟ عن طريق الجهاز اكسشينج. طب الجهاز اكسشينج بيتم مع مين؟ مع البلاد، مع اي حاجه في البلاد. البلاد فيها different components، فيها بليتلت وايت بي سيز الليكوسايتس المختلفه، وفيها ريد بلاد سيلز، وفيها حاجات كتير. بيتم عن طريق مين؟ ريد بلاد سيلز. ليه ريد بلاد سيلز؟ لان الريد بلاد سيلز هي اللي فيها الموليكيولز اللي كاري ديس اوكسجين اللي بنسميها الهيموجلوبين. This hemoglobin carries الاكسجين
من اللانجز للبريفرال تيشوز. عندي كمان انذر مولكيول برضو اوكسجين كارير هو كمان. يبقى عندي تو ديفرنت كاتيجوريز من الكاريرز في الاوكسجين في البادي. واحد منهم الهيموجلوبين، ده وظيفته انه ياخد الكلام ده من اللانجز. عندي انذر مولكيول انذر كارير في الاوكسجين هو بيسموه المايوجلوبين. واضح ان اسمه مايو يعني مايوسايت. المايوسايت دي الماسلز يبقى التيشوز. عشان كده بقول ايه؟ ده ستورز الاوكسجين. يا عبارش يا عبارش قول لي مين اقدر اقول لك لو انت فرحان من المعلومات المكتسب انا سعيد. عرفني من البدايه. فده ستورز الاوكسجين في التيشوز. بيعمل ايه كمان المايوجلوبين؟ انكريز الاوكسجين سوليبيليتي في التيشوز. فاسيليتيت الاوكسجين ديفيوجن جوه السيل. لان زي بيحصل جاز اكسشينج مع الالفيولاي بيحصل برضه ان الجاز بيحصل له الاوكسجين بيبدا يحصل له ديفيوجن جوه التيشوز المختلفه. هو السيلز المختلفه عشان يعمل الاكشن بتاعه. يبقى ده ستورز وده الكارث. اوكي. السلايد دي شوف هاو كان ذيس بروسيس اوفرول كده بيحصل ايه في سواء كان في اللانجز او في التيشوز. في اللانجز ايه اللي بيحصل؟ بيدخل جوه بيجي هنا الهيموجلوبين ويحصل جاز اكسشينج. بيجي الهيموجلوبين كان الاكسجين؟ لا طبعا ده هو لسه هيشيل الاكسجين. يبقى لما بيحصل هنا جاز اكسشينج بيتحول الديوكسي هيموجلوبين الى اوكسي هيموجلوبين. بيشيل carries this oxygen through الالفيولاي tissues lungs. طبعا هنتكلم بعد شويه احنا ازاي بياخد طبعا الكلام ده الاوكسجين كاريز الكلام ده ويمشي في السيركيوليشن لحد ما يوصل للايه؟ للتيشوز. بيحصل ريليز الاكسجين وكارينج الكربون دايوكسيد يرجع تاني بعد كده الديوكسي هيموجلوبين ده يمشي في السيركيوليشن لحد اللنج. طب ليه؟ ايه الفرق بين ده تيشو وده تيشو؟ الهيموجلوبين هنا بيشيل ده ليه وبيشيل ده ليه؟ هو ده محطة النهارده. في جزء منها هنتكلم في الفسيولوجي وفي جزء في البايوكيمستري السيلز نفسها الاستراكشر بتاع الهيموجلوبين. ايه اللي بيحصل في الاستراكشر؟ ايه الكرايتيريا بتاعت الهيموجلوبين مولكيول اللي تخليه يشيل الاكسجين هنا ويطرده هنا؟ واضح جدا جدا ان اهم حاجه عندنا هنا هو البي او 2. التنشن بتاع الاكسجين. التنشن ده عالي جدا فين؟ في اللنج. مش حتى في الفسيولوجي. اللنج بيبقى عالي جدا. الجرعه بتاعت كده وتاخد كميه الهواء دي بيعمل تنشن عالي جدا من الاكسجين. ده بيساعد على طول الهيموجلوبين ان هو يدخل في فورم معينه، ستراكشر معين بنتكلم عنه دلوقتي يقوم يشيل كاري الاكسجين. بنسميه احنا يزيد الافينيتي اوف هيموجلوبين تو اوكسجين. استعداد الهيموجلوبين انه يشيل الاكسجين. الاستعداد ده ستراكشر حاجه مزاج يعني ليها ستراكشر. وبالتالي لما بيتغير الكلام ده لما بيوصل عند التيشوز بيتغير البي او 2 وينزل البي او 2 تحت. الديكريزنج في الليفل بتاع التنشن بتاع الاكسجين بيعمل ايه؟ بيقلل الافينيتي بتاعت الهيموجلوبين تو اوكسجين. وبالتالي ايه اللي بيحصل؟ ريليز الاكسجين. ايه بقى الاستراكشر بتاع الهيموجلوبين دي؟ عباره عن ان احنا عندنا 4 بوليبيبتايدز 1 2 3 4 من البوليبيبتايدز 4 من الهيم ستراكشر هيم موليكيولز فيها الايرن. هو ده كده التركيب العام بتاع مين؟ بتاع الموليكيول بتاع الهيموجلوبين. طبعا موجود في الاربسيس موجود بكميه معينه. يعني ايه كميه معينه؟ يعني النورمال انديفيديوالز النورمال هيلثي انديفيديوالز لما خدوا البلاد بتاعهم وحسبوا كميات الهيموجلوبين بتاعت الناس العاديه اللي ما عندهاش اي مشاكل، الناس الاصحاء الطبيعيين، لقوا ان النسبه بتاعت الهيموجلوبين تقريبا رينج فروم 14 to 16 جرام بير ديسليتر.
انا مش عايز اقول ان طبعا البوبيوليشن احيانا بيحصل سام سورت اوف يعني هتبص تلاقي احيانا بعض الشعوب النورمال بتاعهم اقل من كده شويه، بس اقل بحاجه 1 مثلا او 0.5. شعوب اعلى شويه. الناس اللي بتكون في افريقيا وما شابه، الناس اللي في المرتفعات غير الناس اللي في المنخفضات. كان نتكلم عنها طبعا الاختلاف ايه؟ ضغط. ده بيعمل اختلافات في البي او 2، بالتالي الكارينج افينيتي الهيموجلوبين للاكسجين. عندي 4 جزء البروتين بتاعي، عندي طبعا الجلوبين ده تترا كومبوست 4 بولي بيبتايد تشين. التشينز المختلفه دي عباره عن الفا اند بيتا، 2 الفا 2 بيتا، 2 من النوع الفا و2 من النوع بيتا. ايه الفرق بين الفا وبيتا؟ الشكل الهيلكس برافو عليك. الشكل الستراكشر بتاعها. الالفا اسمه الفا هيلكس. البيتا عباره عن ايه؟ عباره عن شيبس من السيكونس. ممكن من بولي بيبتايد عندنا في بيبتايد تشين، يعني امينو اسيد في سيكونس معين. السيكونس ده بعد كده بياخد شكل معين. الشكل ده اكوردنج للستراكشر ده قسموها الى الفا اند بيتا. عندي 4 هيم موليكيولز ماسكه في الجلوبين. الاوكسجين بايندز لجزء حاجه اسمها البروتوكولين 4، وده بيولوجيكال موليكيول عنده قدره ان هو يمسك في الايرون. يعني هو بيولوجيكال موليكيول كاين كتاين، وبالتالي هو ده اللي ماسك فيه مين؟ الهيم، لان الهيم فيه مين؟ في ذره الايرون. الذره دي مهمه جدا طبعا، لان تحول الايرون من الفيريك للفيرس ومن الفيرس للفيريك هو ده اللي بيعمل عمليه الايه؟ الكارينج الالكترونز. عندي مجموعه من الريجيوليترز في الحقيقه في منتهى الاهميه. يعني ايه ريجيوليترز؟ يعني عندي مجموعه من الفاكتورز افكتنج الهيموجلوبين افينيتي تو اوكسجين. يعني تغيير مجموعه الموليكيولز دي او الريجيوليترز دي بتغير قدره الهيموجلوبين تو بايند الاكسجين. الكربون دايوكسيد، وبالتالي لما يقل الاكسجين ويزيد الكربون دايوكسيد بيحصل مشاكل في البريدنج، صح؟ ليه بيحصل مشاكل؟ لانها افكت الهيموجلوبين بايندنج كاباسيتي. نفس الكلام المولكيول في منتهى الاهميه بيسموه دي بوتنت الوستيريك افكتور. بوتنت لانه في منتهى الاهميه الحقيقه بيعمل الريجوليشن جوه السيل. هو جوه السيل بيظبط الافينيتي بتاعت الهيموجلوبين للاكسجين. يسموه 2-3 باي فوسفوجليسيريد. 2-3 باي فوسفوجليسيريد، وليس 1-3 باي فوسفوجليسيريد. ال1-3 ده بتاع مين؟ بتاع الجلايكوليسيس. الاسفالدهايد 3 فوسفيت بيتحول الى 1-3 باي فوسفوجليسيريد. ال1-3 ده ممكن يتحول جوه السيل الى 2-3 باي فوسفوجليسيريد، وبالتالي افكت البايندنج. يعني ايه؟ يعني لما يكون عند التيشو كل دول بيعملوا ايه؟ وكمان البروتون. انت خدت في سنه اولى مجموعه الفاكتورز افكتنج الانزيم اكتيفيتي، كان منها البي اتش، صح؟ واحنا لسه بنقول دلوقتي ان تركيب الهيموجلوبين في 4 بولي بيبتايد تشينز، وانت عندك البروتين بيتاثر بالالكالي والاسيديتي، يبقى بالتالي البي اتش ويل افكت الهيموجلوبين. ولما افكت الهيموجلوبين افكت الافينيتي اوف هيموجلوبين تو اوكسجين. فبالتالي البروتون، والبروتون ده طبعا ده سيمبل على ايه؟ على البي اتش. كل ما يزيد الاتش بروتون معنى كده ان البي اتش ايه؟ قليله. البي اتش قليله يعني اسيد. الاثنين عكس بعض عشان ده اللوج بتاعنا واحد على. خدتوا في سنه اولى؟ مش خدتوا في سنه اولى البي اتش بتساوي ايه؟ اذا كل ما بتزيد الاتش بروتون مكان ده اسيد، والاسيد دي شكله مالها قليل. احفظ دي كويس. والكلورين دول مجموعه ريجوليتورز كلهم افكت
الهيموجلوبين بايندنج، وناخد بالنا ده 2 3 بايفوسفوجليسريد وليس 1 3 بايفوسفوجليسريد. هتزيد دكتور. بيجي منين؟ بيجي من الواحد 3 بايفوسفوجليسريد. هتزيد الأسئلة. معنى كده ان احنا زي ما قلنا قبل كده في البدايه خالص في الفاونديشن ان من ضمن البنفيتس ان الباثويز كبيره. ليه الجلايكوز مش بيتكسر 2 بايفوسفوجليسريد؟ دي لازم يتحول الاول من جلوكوز 6 فوسفات 1 6 فركتوز بيتكسر. ليه القصه الطويله دي؟ قلت لك من ضمن الفوائد بتاعتها الكنترولنج، وحاجه ثانيه ان في انترميديتس موجوده ليها فوائد في حاجات ثانيه جوه السيل. او واحد من فوائدها ان الواحد 3 بايفوسفوجليسريد في الجلايكوليسيس كان بي كونفيرت تو 2 3 بايفوسفوجليسريد اللي ويل افكت نيجاتيفلي الافكت بتاعت الهيموجلوبين للاكسجين. يعني كل ما هيزيد الموليكيول ده جوه السيل كل ما هيقلل قدره الهيموجلوبين انه يشيل الاكسجين، وبالتالي ده لما هيكون زياده عند التيشوز هيعمل ايه؟ هيساعد الهيموجلوبين ان هو يسيب الاكسجين عشان يدخل الخلايا. واضح؟ وبالتالي مثلا في الهاي التيتيود في الاماكن المرتفعات البي او 2 مانو هيحصل له ايه؟ بيقل، وبالتالي الهيموجلوبين اللي هيشيل الاكسجين عند الالفيولاي يحصل له ايه؟ الافينيتي عاليه ولا قليله؟ قليله شويه. من ضمن الحاجات اللي الجسم البادي بياخدها كريسبونس انه يقلل التحويل بتاع الواحد 3 الى 2 3 عشان يقلل الاثنين 3 عشان يقلل تاثيرها النيجاتيفلي على الهيموجلوبين افينيتي. فهي مش ناقصه يعني البي او 2 قليل وكمان الاثنين 3 كتير. واضح؟ طب هو الهيموجلوبين لما بيحصل له كارينج للاكسجين زي ما اتفقنا كده بنسميها اوكسي هيموجلوبين ودي اوكسي هيموجلوبين. الاوكسي هيموجلوبين والدي اوكسي هم دول الاثنين ستراكشر اللي بيروح فيهم الهيموجلوبين ما بين التيشوز اند دي لانج. في الدي اوكسي بيسموها التي ستيت او التاوت ستيت او التنشن ستيت، كلها تي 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 فعشان كده سموه تي ستيت الحاله تي. ايه اللي في حاله التاوت دي؟ ريديوز الافينيتي بتاع الاكسجين. يبقى اذا الدي اوكسي هيموجلوبين بيبقى ريديوز الافينيتي لمين؟ للاكسجين، لكن الاوكسي هيموجلوبين موجود في الار ستيت اللي بيسموها الريلاكسد ستيت. بمنتهى البساطه جدا جدا لو قلنا الموليكيول بتاع الهيموجلوبين عامل كده علشان يشيل عشان تو كاري الاكسجين لازم ايفاكيويت البوكيت، يفضي البوكيت اللي يحط فيه الاكسجين. اذا الاكسجين ليه بوكيت ليه سايت معين يدخل جواه. في حاله الريلاكسد ستيت البوكيت ده بيتكون يدخل الاكسجين. في حاله التي ستيت البوكيت ده يتغير الاستراكشر فيريليز الاكسجين خلاص وتحول الى الدي اوكسي ستيت. معايا؟ مش هقول له ريديوز، انا بتكلم كلمه ريديوز الافينيتي. هو عنده قدره يشيل يبقى هو ريلاكسد وبالتالي كاري الاكسجين. الافينيتي قليله يبقى انهي اكتر؟ التي ستيت. الهيموجلوبين بيشيل الاكسجين يبقى الار ستيت هو الاباندر هو العالي هو الموجود كتير. لو التي ستيت زاد ايه اللي يحصل؟ يبقى الافينيتي بتقل. ده ما فيهوش مشكله لما يحصل فين؟ عند التيشو. ليه؟ لان عند التيشو انا عايز الهيموجلوبين يسيب الاكسجين ريليز الاكسجين، لكن عنده عايزه عند اللنج يحصل له ايه؟ لا انا عايز الار ستيت عند اللنج. اوكي؟ الكربون دايوكسيد زي ما اتفقنا كده بالظبط دول كلهم انكريز التي ستيت. يبقى لما الكربون دايوكسيد بيزيد ولا مش واخد نفس دي مشكله. ايه المشكله؟ ان الكربون دايوكسيد فيفر التي ستيت بيزود التي ستيت. التي ستيت دي اوكسي هيموجلوبين. فلو حصل الكلام ده عند اللنج ما بيحصلش هيموجلوبين ساتيوريشن
او اكسجين ساتوريشن. يعني ايه ساتوريشن؟ يعني الهيموجلوبين يتشبع بالاكسجين. الحاله الطبيعيه ان الهيموجلوبين يمشي في الدم يروح عند اللنج يتشبع بالاكسجين. fully saturated about 100%, less than 95% beta. مشاكل. ليه؟ ليه؟ لأن معنى كده إن كمية الأكسجين كاريد باي هيموجلوبين قلت. معنى كده إن الكمية اللي بتروح للبلاد وتعمل له أكسجينيشن قلت. معنى كده إن الأكسجين اللي رايح للسيلز بيقل. معنى كده إن السيل ريسبيريشن بيقل. يعني ال ATP بيقل، يعني الفسيولوجيكال أكشن بتاع السيل بيقل. تخيل لو أنا كنت بتكلم على 8 to 12 بريث بير مينيت، تفرض 5 لتر بلاد عمالة تقل. خلال ساعة إيه اللي هيحصل؟ بيحصل هايبوكسيا. لما يحصل هايبوكسيا الأكسجين ماله قليل. لما يحصل تيشو هايبوكسيا ده اللي هيؤدي إلى تيشو هايبوكسيا. إن الخلايا مخنوقة، التيشوز هي اللي مخنوقة. إيه؟ ده ممكن يؤدي الوفاة. لو زادت الفترة الزمنية يؤدي الوفاة. يبقى انا عندي اللانجز بيحصل هاي بي او 2، التنشن بتاع الاكسجين عالي، البريشر بتاع الاكسجين عالي عند الالفيولاي، ده وضع طبيعي جدا جدا. فيفورز مين؟ الار ستيت. يبقى وكأن البريشر، حاول تفهم معايا. انا مش عمال اقرا السلايدز، انا عايزك تفهم. انا مهمتي انا فاهمها. لما البريشر بيزيد عند اللنج وكأنه بيضغط عشان يحول ده للار ستيت فيشيل كميه عاليه منه. فكل الموليكيولز في الهيموجلوبين تمر يجي عند البي او 2 العالي تتحول للار ستيت كاري اوكسجين. الطبيعي والمطلوب انه يحصل كومبليت ساتوريشن. كومبليت ساتوريشن الهيموجلوبين. طبعا ده ريليز اوف الكربون دايوكسيد، ابلود الاكسجين. وده ايه اللي بيحصل بقى؟ من ضمن الحاجات اللي بتحصل ان مع البي او 2 وزيادته اول موليكيولز كاري الاكسجين بتعمل اكسلريشن للابلودنج بتاع بقيه الموليكيول، مش فقط البي او 2. تريجر يعني بيشدوا اللي وراهم زي بيقولوا العاميه كده، يعني حاجه تمثيل بسيط. ده تريجرنج عمليه الاكسجينيشن بتاع مين؟ بقيه الهيموجلوبين. معايا؟ طب عند التيشو ايه اللي بيحصل؟ اللو تنشن بتاع البي او 2، وبالتالي ده فيفرز مين؟ التي ستيت، التاوت ستيت. ايه اللي بيحصل؟ انلود. يعني ايه انلود؟ يعني يحصل ريدكشن للافينيتي. الهيموجلوبين الاكسجين ريليز الاكسجين يدخل الخلايا ويحصل ايه؟ الاكشن بتاعه. السيستم دي 3 بايفوسفوجليسيريد ده في الاريثروسايت كريتيكال فور كنترولينج الهيموجلوبين افينيتي. بيحصل ايه؟ بيعمل ايه؟ ديكريزنج للافينيتي. الموليكيول ده مهم جدا. ايه اهميته؟ راجع اهميته لايه؟ يقلل الافكت. اهميه الموليكيول دي راجعه هو ليه بوتنت؟ لانه جوه الخليه. within each cell. لان كل خليه بتعمل جلايكوليسيس عندها 1 3 بايفوسفوجليسيريد جلايكوليسيس، وبالتالي كان بيكونفيرت ل 2 3 بسهوله وتم عمليه التحويل والكنترولنج بتاع الهيموجلوبين افينيتي. عشان كده بوتنت الخليه، كل خليه تعمل كنترول. عشان كده هو بوتنت بالنسبه لنا كده. غير عن الاكسجين الخارجي او البي اتش اللي موجوده فيه السنكريشن بتاع البلد. يعني انا السي او 2 والسي هذه كلها تزود التي ستيت. ده الشكل كده ازاي بيبدا يتحول الهيموجلوبين تحت التنشن بتاع الاكسجين. الاوكسي والديوكسي، اوكسي ديوكسي، اوكسي ديوكسي. لاحظ ان الاوكسي بيفتح بوكيت، الحته دي اوسع شويه عشان تحول الى الستيت او الاستراكشر اللي يشيل فيه مين؟ الاكسجين. ريلاكس. لو شفت المساحه اللي هنا دي الجزء ده عن الجزء ده في نسبه اختلاف.
ده الاكسجين لما بيحصل ايه التغيير اللي بيتم في الاستراكشر؟ احنا قلنا خلاص عندنا 4 بولي بيبتايد. كلمه بولي بيبتايد يبقى عندي سيكونس من الامينو اسيدز. ادي عندي هنا السيكونس بتاع الامينو اسيدز موجود هنا اهو بالشكل ده، عندي البرولين والترينين والاسباراجين كل ده موجود. لما بيحصل ايه اللي بيحصل في الاكسجينيشن؟ بيطلع الهستidine فوق. بص لاحظ الاثنين دول كده جنب بعض هنا، مع ده بيطلع فوق. فبدل ما هو ماسك في التريونين هنا والبرولين هنا، لا يفك دي كويس ويبدا يمسك الايه؟ الامينو اسيد اللي هنا مع الاسباراجين الموجود هنا. ده بس يوضح لك ازاي الاكسجينيشن بيتم تغيير الستراكشر بتاع الهيموجلوبين، وهو ده معنى الافينيتي اللي بنتكلم عليه. انا قلت الكلام ده بالتفصيل، فاضل بس نقطه بتكلم عليها بشكل صغير، ان الهاي بي او 2 اللي بيحصل البي اتش بتاع البلد عند اللنجز بيبقى 7.5 لكن عند التيشو تقريبا بيبقى about 7.2. مين اكتر في الهيدروجين؟ 7.4. ايوه الاتش لما الاتش زادت هنا البي اتش قلت، ال 7.2 اقل. لما هي اقل في البي اتش يعني اكتر في الاتش. لما الاتش بتزيد فيفر اني ستيت؟ التي ستيت. يعني ايه التي ستيت؟ يعني الافينيتي هيموجلوبين اقل ديكريز، وبالتالي ريليز الاكسجين. دي نفس اللي احنا قلناه من شويه بس مع الشرح بتاعها ازاي بروموت الكونفرجن بتاع الديفرنت ستيتس بتاع الهيموجلوبين لإيتش اذر. طب ايه التايبس بتاع الهيموجلوبين؟ هو في تايبس، في ديفرنت تايبس؟ في ديفرنت تايبس الهيموجلوبين. اول نوع من الهيموجلوبين عندنا اللي هو اسمه هيموجلوبين A، ده الميثل تايب، represent about 97%. وزي ما قلنا 97% عباره عن ايه؟ ان هو الهيموجلوبين في الحاله دي 2 الفا 2 بيتا، يعني ده الميجور، ده الاساسي بتاع الهيموجلوبين. الترتيب النورمال الطبيعي يبقى بالشكل ده، لكن بتلاقي فيه مينيمال بيرسنت من الهيموجلوبين كمان بديفرنت ستراكشرز. زي ما عندي هنا الهيموجلوبين A، وده مثلا الاكسجينيشن البوند بين الفيرس والهستidine displaced by oxygen forming oxy. يعني بيحصل زي ما قلنا كده من شويه بتتقطع الايه؟ البوند. لما تتقطع البوند تعمل جروف. الجروف دي مين يجي فيها؟ الاكسجين. displaced by oxygen. الهيموجلوبين A2 هنا عندي هيموجلوبين A، هنا ال A2. ال A2 represent about 2% بتاعت الادلت هيموجلوبين. ايه الفرق؟ طبيعي هذا في استراكشر. ايه الفرق؟ فرق استراكشر. استراكشر في ايه؟ طبيعي في البولي بيبتايدز الموجود. وبالتالي الفور بولي بيبتايدز مش 2 الفا 2 بيتا، لا ده 2 الفا 2 دلتا. انا ده الفور من استراكشر بتاع مين؟ بتاعت الجلوبال. عندي كمان الفيتال، والفيتال ده بتاع الفيتس بتاع البيبس. تتوقع معايا، خليك بقى معايا كده عشان ده كلام مهم. تتوقع معايا ان الفيتس الهيموجلوبين بتاعه الافينيتي للاكسجين عاليه ولا قليله؟ عاليه. الافينيتي عاليه، ياخد كميه كبيره من ايه؟ لان هيعتمد مينلي على البلاد بتاع المظهر. فعايز افينيتي عاليه عشان ياخد كل الكوانتيتي اللي هو محتاجها من الاكسجين عشان يبدا يحصل اللارجمنت والاورجان بيلدنج والشبكه بتاعت ايه؟ بتاعت الفيتس. الهيموجلوبين بارتك ديورنج طبعا انتركرال لايف 2 الفا اند 2 جاما، ده اكونتس 1% من الادلت. يعني هو بتاع الفيتس لكنه موجود في الادلت بنسبه 1%. الهيموجلوبين A1C واعتقد ده سمعنا عنه صح؟ الجلوكوز. الادلت هيموجلوبين طبيعي نون انزيماتيك جلايكيتد مع، يعني ايه جلايكيتد؟ يعني الجلوكوز بيتفاعل مع الجلوكوز. الهيموجلوبين الطبيعي بيتفاعل مع الجلوكوز بيكون لي حاجه اسمها جلايكيتد هيموجلوبين. جلايكيتد هيموجلوبين
في نسبه معينه تلاقوها موجوده في الدم دايما سيركيوليتد، يعني حتى لو يحصل له جلايكيشن يرجع تاني، جلايكيشن يرجع تاني، في نسبه تقريبا ثابته موجوده. ده represent about 5 to 8%، يعني 5 to 8% من التوتال هيموجلوبين بيكون in a form of hemoglobin A1C. هيموجلوبين A لان ده اصلا مين اللي جاي منين؟ من هيموجلوبين A. الهيموجلوبين A ده لقوه هو كمان ليه ايزوفورمز 1 و2 و3. النوع اللي بيحصل له جلايكيشن مع الجلوكوز ورياكتد مع الجلوكوز هو ال A1. اوكي؟ ده بيريبريزنت about 5 to 8% لو شفنا الشكل ده ازاي موجود. نعم. هذا غير الشيء ما يغير الافينيتي يقل طبعا، مختلفه. السؤال ده مهم خالص. هو الانواع المختلفه دي بتختلف فيها الافينيتي للاكسجين؟ طبعا بتختلف. والا ما كنتش قلت من شويه ان الفيتال بتاع الفيتس هيموجلوبين مختلف والافينيتي بتاعته ايه؟ اعلى تو بايند الاكسجين. بيختلف بالظبط كده. عشان كده لو اختلفت النسبه دي او اختلت النسبه دي او ديستورب النسبه دي في الادلت والديستورب حاجات كتيره متعلقه بالريسبيريشن. حاجات احيانا جينيتيكال. الابتيك والافينيتي دي حاجه ستراكشر، والاستراكشر وتغيير النسب دي حاجه جينيتيكال، البوبيوليشن امراض جينيتيكال بنتكلم عنها. ايه؟ طيب احنا قلنا النورمال التايبس بتاعت الهيموجلوبين الموجوده، اتكلمنا على الايه؟ اتكلمنا على الاي 2، اتكلمنا على الاف اللي هو بتاع الفيتس، واتكلمنا كمان على الهيموجلوبين اي 1 سي. في حاجات بقى ابنورمال طبعا. بالنسبه احنا دايما عن ايه؟ عن مثلا الناس اللي عندهم سيكل سيل انيميا. صح؟ سيكل سيل انيميا الانيميا المنجليه اللي هو اللي حطوها في معرفش في المتوسط ولا في الثانوي، لان الار بي سيز بدل ما هي مدوره كده او يعني قرصيه كده بتبقى عامله زي المنجل كده، زي الهلال. صح؟ فاكرين؟ حطوها في ابتدائي دي هتاخدوا في الحضانه. اول نوع من الابنورمال دريفن بتاع الهيموجلوبين بتاعي هو الميثيموجلوبين. مهم قوي ده. ايه الميثيموجلوبين ده؟ الميثيموجلوبين هو اوكسيدايزد هيموجلوبين. انا بين قوسين حضرتك كلمه مهمه قوي، نوت اوكسي هيموجلوبين. الاوكسي هيموجلوبين يعني هيموجلوبين كاري اوكسجين، شايل بس. لكن الاوكسيدايز لا، ده حصل له اوكسيديشن. نزع كلمه اوكسيديشن دي هيتنزع منه الكترونز. كويس؟ ده رياكشن معين. يبقى الاوكسيديشن ده يحصل له ايه؟ هيحوله من نورمال هيموجلوبين الى الميثيموجلوبين. ايه اللي بيحصل؟ طالما اوكسيدايز يعني اتنزعت منه ايه؟ الكترونز. الهيموجلوبين طبيعته ان هو 4 بولي بيبتايد تشين 4 هيم موليكيولز كاري الكاتاين اللي هو الايه؟ الحديد. صح؟ لما يحصل له اوكسيديشن يتاخد منه الالكترون. مين اللي مستعد ان هو يسيب الالكترون بتاعه؟ الفيرس، ويتحول الفيرس الى فيريك ستيت. لما بيتحول للفيريك ستيت الاكسجين خلاص بيتحط الفيريك ستيت، بيبقى بايند الاكسجين irreversible، ما بيسيبش الاكسجين. طبيعه البايندنج بتاع الهيموجلوبين مع الاكسجين كوبراتيف. يعني ايه كوبراتيف؟ ممكن تقراها في الليتشر وتقراها في التكست بوك. يعني ايه كوبراتيف؟ يعني لما الهيموجلوبين بيمسك في الاكسجين مش ما بيسيبوش، لا ده بيمسكه هنا ويسيبه هنا. اوكي؟ كاري الاكسجين عند اللنج كاري، عند التيشوز ريليز. كاري ريليز اسمها كوبراتيف ريليشن. لكن لما بيحصل اوكسيديشن للهيموجلوبين ما بيسيبش الكلام ده، بيحصل irreversible رياكشن مع الاكسجين. فما بيسيبش ليه؟ طبعا دي حاله غير جيده على الاطلاق، طبعا دي حاله ديزيز، وبالتالي cannot act as oxygen carrier. الاكسجين ده caused by الهيدروجين بيروكسيد، الفري راديكال دراجز، البوليوشن. انا حضرتك بين قوسين ريفايز اللي بتاع الار او اس. اتكلمنا في الانتي اوكسيدنت وقلت لك السوبر اوكسايد، وقلت لك على الهيدروكسيد راديكال
ان هما الاثنين ممكن تافكت ستيل كومبوننتس منها الهيموجلوبين. يبقى لو سالتك سؤال متعلق بالمحاضرتين تبقى انت فاهم. صح؟ يبقى لما اكلمك على الار او اس الرياكتيف اوكسجين سبيشيز الموجوده اللي بتعمل اوكسيديشن اوكسيدايز الهيموجلوبين بتحوله الى تي ستيت ار ستيت هيموجلوبين ايه 1 سي لا ده بتحوله الى اوكسيدايزد هيموجلوبين ميثيوجلوبين وده واحد من ابنورمال هيموجلوبين تايبس الموجوده وده ويل افكت الكارينج كاباسيتي او الكارينج افينيتي الهيموجلوبين بالاكسجين. تاني واحد اسمه الكربوكسي هيموجلوبين بنسمع عنها دايما في افلام الخيال العلمي ما بقاش خيال علمي يعني دي حاجات طبيه كانت زمان من النهايه بس هم ساعات بقى يتكلموا عن نقل الاعضاء والمافيا بتاعت نقل الاعضاء وما شابه ان هم بدل ما يدخلوا الانبوب بتاع الاكسجين على البيشنت يدخلوا كربون مونوكسيد اول اكسيد الكربون سي او وسي او 2 سي او وده هايلي توكسيك. ليه هايلي توكسيك؟ ليه لو دخلنا كربون مونوكسيد على البيشنت هيموت؟ ليه؟ يعني ايه 100% عادي هو اللي بيعملوا كده بقى مجرد ما تدخل له الكلام ده على اللنج يحصل على طول التفاعل ما بين الكربون مونوكسيد مع الهيموجلوبين بنسبه اعلى من الاكسجين يعني هو كومبيت بيتنافس مع الاكسجين في الجاب وفي البوكيت بتاع الهيموجلوبين هو يقدر يسبق الاكسجين 200 مره. يبقى اذا دي حاجه في منتهى الخطوره ان هو كان كومباين الهيموجلوبين 200 تايمز جريتر ذان اوكسجين. وبالتالي نو كارينج اوف اوكسجين نو ديليفري اوف اوكسجين نو سيل ريسبيريشن نو فيسيولوجيكال اكشن ده واضح؟ طبعا لو وصل المساله الى 40% ده فيتر ده خلاص. عندنا نوعين كمان من ابنورمال ريفاتيف هيموجلوبين عندنا طبعا الستاف هيموجلوبين وعندنا الهيماتين. واضح من الستاف هيموجلوبين ان هو عباره عن السلفر يحصل كومبينيشن بين السلفر والهيموجلوبين نتيجه دراجز او ما شابه فيعمل الستاف هيموجلوبين ده والنوع ده تقريبا كانت بايند الاكسجين دكتور الاكسجين بقعد معايا بس في الاخر بقول اللي انا قلته كده خرج حتى لو انت مذاكر كويس انا هتحرك يعني بتكلم بس لا لازم نتكلم الكلمه بتاعتها. طيب الهيماتين كده بعد كده يعمل حوالي الهيماتين ده هيموجلوبين من غير الايرون. الهيماتين ده عباره عن بروتين بس ما فيهوش الكاتاين اللي هيعمل كل الرياكشنز المتعلقه بالاكسيديشن وغيرها وبالتالي مش هيأدي الفانكشن بتاعته. كل دي مجموعه من الابنورمال ديريفاتيفز. انا جاي هيموجلوبين فاريانتس انت عندك هنا مكتوب كام واحد تقريبا حوالي مثلا 10 ولا 12 هم حاجه و20 وصلوا لحاجه و20 بيكتشف بعض البوبوليشنز زي ما قلت لك من شويه ان الهيموجلوبين ليه ستراكشر الفور بوليبيبتايد تشينز ليهم سيكونس لكن في الحقيقه زي ما قلت لك من شويه ان البوبوليشن فروم بوبوليشن تو انذر بيحصل سام سورت اوف فاريشن من السيكونس. فكل ما يعملوا اناليسيز للهيموجلوبين والار بي سيز والهيموجلوبين الموجود عند البوبوليشن ده يلاقوا في السيكونس بتاعه في حاجه مختلفه عن البوبوليشن الفلاني. احيانا كمان من منطقه يعني من منطقه مثلا في امريكا لمنطقه ثانيه جوه امريكا نفسها مع اتساع رقعتها يعني. فلما بيكتشفوها باسم المنطقه اللي بيكتشف فيها الكلام ده بيسموا فتلاقي بريستول مثلا تلاقي بيلي من فيلادلفيا كويس وهكذا يعني. دي كلها عباره عن ايه؟ بيحصل ميوتيشن معين جوه السيكونس بتاع الهيموجلوبين كويس؟ ايه اللي بيحصل؟ طب بيترتب حاجه على الكلام ده؟ بيترتب طبعا مفيش مشاكل يحصل ويكنس في البايندنج احيانا ديسترب في الهيلكس بتاع البوليبيبتايد لكن حتى الان مفيش ديزيز ستيت كل حاله طبيعيه يعني برغم ان هو بيحصل
some sort of change في الكونفيجريشن بتاع الهيموجلوبين، الا ان مفيش ديزيز ستيت، لانه مش افكت قوي الكارينج كاباسيتي او الافينيتي بتاعت الهيموجلوبين لمين؟ للاكسجين. الناس عايز تفهم القصه دي يعني من غير ما تحفظ لي الكلام ده كله. مش مطلوب منك انك تحفظ السيكونس ولا تحفظ الكلام. كان اسمها كده اسمها هيموجلوبينوباثي. ايه هيموجلوبينوباثي دي؟ ملخصها بمنتهى البساطه كده جدا، ميوتيشن في الالفا او البيتا جلوبين جين ديفلوبد ستيت. يبقى دي غير الفاريانس، برغم ان الفاريانس فيها تغييرات لكن لا نوت ديفلوب، دونت ديفلوب ديزيز ستيت. لكن لما كان هيموجلوبينوباثي لا، يبقى طبعا كان في ديزيز ستيت موجوده نتيجه تغيير في الجين بتاع الالفا او البيتا بولي بيبتايد، الاستراكشر بتاع الهيموجلوبين. اشهر حاجات او اشهر انواع من الامراض اللي بتطلع نتيجه التغييرات اللي بتتم ده الثلاسيميا او السيكل سيل انيميا. في الثلاسيميا ايه اللي بيحصل؟ دي كوانتيتيف بروبلم. يعني ايه كوانتيتيف بروبلم؟ الثلاسيميا دي ديزيز بيحصل اندر برودكشن، لور برودكشن، decrease in production of globin. يبقى كميه الجلوبين بروتين اللي بيطلع عشان يدخل في التركيب بتاع الهيم، وبالتالي في التركيب بتاع الهيموجلوبين موليكيول، لما يقل البرودكشن بتاعه ايه اللي بيحصل؟ الهيموجلوبين يقل، يحصل انيميا، ثلاسيميا. كويس؟ نتيجه ان البرودكشن ماله؟ حصل ديكريزنج في البرودكشن باور في الممبر. لكن السيكل سيل انيميا مش كده، دي كواليتيتيف بروبلم. يعني ايه كواليتيتيف بروبلم؟ يعني النوع نفسه بتاع الهيموجلوبين هو اللي حصل فيه التغيير، وبالتالي الفانكشن افكتد. الفانكشن والبيئه افكتد. طبعا خلاص يبقى دي بشكل عام نقدر ان هي فاميلي من ديس اوردر كوزد باي برودكشن اوف structurally abnormal hemoglobin. الثلاسيميا سندروم اوكي كوزد باي decreased production of normal hemoglobin. لكن السيكل سيل انيميا او الهيموجلوبين سي ديزيز من البرودكشن بتاع الهيموجلوبين with an altered amino acid sequence. altered amino acid sequence يعني في تغيير حصل في الامينو اسيد، حصل ميوتيشن في السيكونس، اتغير امينو اسيد بامينو اسيد تاني، وبالتالي ايه اللي بيحصل؟ بيحصل ديفلوبمنت للايه؟ للديزيز ستيت من السيكل سيل انيميا اللي بيحصل نتيجه تغير الايه؟ الجلوتامين الى الفالين. طب ايه المشكله يعني الجلوتامين الفالين يعني؟ السيكل سيل انيميا يعني يبقى امينو اسيد واحد وسط المجموعات الكبيره من الامينو اسيد دي هتغير حاجه يعني؟ بتغير، لانه مجرد ما بتغير بالفالين رقم 6 في البيتا تشين بيعمل هيدروفوبيك انتر اكشن بين الهيموجلوبين موليكيولز. يعني مجموعه الهيموجلوبين موليكيولز اللي ماشيه في السيركيوليشن بيحصل هيدروفوبيك انتر اكشن. يعني ايه هيدروفوبيك انتر اكشن؟ مش بيلزقوا ببعض كده ببوند حقيقيه، ده هيدروفوبيك، يعني كأن الموليكيولز بتقرب من بعضها، في some sort of attraction اسمها هيدروفوبيك انتر اكشن. خدتوها برضه في المتوسط او في الاعدادي او في الابتدائي او في اقل من كده الله اعلم. ايه اللي بيحصل؟ مع كده ايه اللي بيحصل؟ يعني اندر مايكروسكوب، معرفش حاطط الصوره دي ولا شفتها لها؟ اندر مايكروسكوب اولا في انترنال انتر اكشن بيخليها لازقه بعضها، فتبص تلاقي الشكل بتاعها عمل ايه؟ الشكل بتاع السيكل. كويس؟ زي مش هنا الفرق هنا؟ ده نورمال ار بي سيز بنورمال هيموجلوبين. شوف بقى لو اتغير الهيموجلوبين بيحصل الشكل ده، الى جانب هتلاقيهم ماسكين في بعض. يعني لو فردت فيلم على شريحه كده، بياخدوا عينه دم ويحطوا نقطه الدم كده ويفردوها على شريحه، بص تحت الميكروسكوب على الايه؟ على الشريحه دي. الطبيعي يلاقي الار بي سي كده كور كده والله كتير جدا جدا جدا. في حاله السيكل سيل انيميا يلاقوا الشكل مش مدور، الشكل كده عامل زي الشكل ده كده، كلاسترز لابطين في بعض كده، زي نظام الكولونيز اللي بيسموها الكولونيز اللي هي
تجمعات كده يعني. فطبعا ده كله افكت، طبعا افكت. ايه اللي بيحصل؟ ايه الجزء اللي بيحصل يعني؟ لا شك ان انا بتكلم على ار بي سيز، بتكلم على جلوبين، بتكلم على هيموجلوبين، بتكلم على اكسجين كارير. يبقى اول سيمبتوم طبعا معروف قوي اكيوت انيميا. most clinically significant hemoglobin because mild to acute anemia. بعض الكيسز هيمولاتيك انيميا. اكيوت انيميا، الانيميا طبعا دي اسباب كتير وانواع كتير وكاتيجوري كتير. صح؟ لا شك ان اللي حصل ان الهيموجلوبين قل ثلاثيميا حاجه ايش ان قلل الهيموجلوبين ده بدل ما هو ليه نورمال رينج من 14 ل 16 جرام في ديسيليتر هي اقل بين 8 و7. السيمبتوم طبعا فاري for different sickle cell anemia او sickle cell disease. الار tends to assume a different shape under anaerobic condition. يعني الناس اللي عندهم sickle cell anemia ايه اللي بيحصل؟ لو بيعمل مجهود مشكله كبيره جدا. لانه لما بيعمل مجهود ايه اللي بيحصل؟ الخلايا دي هناخدها ان شاء الله باذن الله في اخر بلوك في الماسل سكيلتال بلوك. هنتكلم في الماسلز ازاي الماسلز تاخد الانرجي